اتصور هيك يوصلون البرلمان العراقيين انه يدعم ابو مولده. انا اسال محافظ بغداد. اسال محافظ بغداد، مو يقول انا اعتقلت الكثير من اصحاب المولدات، ما راح لابو هذا المولده. يقول لك الامن الوطني يعتقلوهم وبعد ساعة يطلعوهم. بعد هذا ايش قد شو اسمه هذا ابو المولده بالمنصور؟ هيثم بابير. هيثم بابير. الحد الان ياخذ 20. استاذ نجم، الحد الان 20,000 دينار عراقي سعر الامبير. قبل ايش قد حاكي وياه؟ تصريحات السيد محافظ بغداد. قبل ايش قد حكيت وياه وراد منك 20؟ انت والله انت ليش ما تطلع التسجيل؟ انت ليش ما تطلع؟ ما لحقت والله اللي دزيت لك اياه. انا ما لحقت اكمله، لكن اطلع وعدك انا اطلع. اسمعك اياه استاذ، اسمعك اياه، اسمعك اياه. اي هذا بصوتك؟ انا لازم اسمع للسيد المحافظ والمسؤولين والبرلمانيين. يعني انتم الناس الفقراء اذا تجاوزوا التسعة بالمناطق الشعبية تحاسبونهم، ومن حقكم ان تحاسبوهم، لكن ليش هذا الاخ لانه بالمنصور ياخذ 20؟ هسه المعلومة شاهدها بيها، ولذلك هو الرجل الان يقدم تسجيل حتى يثبت صحة كلامه، ولذلك السيد المحافظ الان. اسمع استاذ نجم، اسمع. اي باسم قال لك باسم. الو السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي، شلون صحة؟ بس الجوزه باسم رياض، فدوى لقلبك. باسم رياض. ما دافع استاذ. اي والله ما دافع، وانا شوية هسه خارج، يعني خارج بغداد، اذا امكن بيا باكر عقبه. والله ابن عمي احنا مبلغين ما نسال احد اذا ما دافع. زين هي 10 امبيرات ايش قد ادز لك حسابهن؟ هي ايش قد يصير حسابهن؟ الامبير على 20 الثاني. يعني الامبير ب 20. رياض منو انت؟ رياض ابو احمد. رياض ابو احمد. رياض ابو احمد. اي هسه يعني حسابي يصير 200,000 دينار الامبير على 20 غير؟ الو يعني انهزم الاخ، عرف انه هذا هسه احنا استاذ حسن، استاذ حسن المولده. احنا الان عرفنا هذا المكالمة من خلالك مع صاحب المولده. شلون عرفت انه هذا بالمولده؟ نعم. يدعم نائب؟ هو قال انت استنتجيت. اخي هاي معروفة، هاي معروفة بالمنصور، معروفة بالمنصور، والاخوة المسؤولين الامنيين يعرفون من هو صاحب هذه المولدات، من هو صاحب هذه المولدات. يا.